السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ مزيانين؟ كنتمنى يا رب تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. قبل ما نبداو، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لاول مرة كيشاهد القناة، ما تبخلوش عليا ب like ديالكم رزقكم بخير، الاشتراك في القناة وضغطوا على الجرس بيوصلكم كل جديد. دائما كنحاول اني نفكركم من الاول باش تنضموا للعائلة ديالنا عالم الميزات، وايضا ما تبخلوش عليا بانكم تخليوا لي كلمات محفزه باش انا نجيب لكم فيديوهات اللي كتبغيو. يلا نبداو على بركة الله. اليوم ان شاء الله يا ربي partager معكم بعض العروض اللي هي جد غزاله، شقق اللي داخلين الدعم، ايضا سكن اقتصادي ب 25 مليون، وايضا محلات تجاريه. يعني في هذا الفيديو هذا يكون فيديو متنوع فيه بزاف ديال الشقق، ايضا محل تجاري وبزاف ديال المعلومات. وبالنسبة للمدن، عندي هنا ثلاثة ديال المدن. بالنسبة لاول عرض عندنا ابتداء من 17 مليون ونص. هاد العروض هادو كما قلت لكم خاصين بهاد الفترة هادي. اول عرض عندنا هو ديال محلات تجارية في بني ملال. هاد المحلات التجارية ب 17 و 6000 درهم، عفوا، 17 مليون و 6000 درهم، جاهزين تسليم ابتداء من 16، يعني 16 متر مربع. ما كاينينش بزاف الناس اللي باغيين انهم يستافدوا من هاد العروض هادو. تابعين شركة اليونس دارنا، حاولوا تواصلوا معاهم في النمرة اللي غنخليها لكم في الشاشه، يعطيكم جميع المعلومات. الناس اللي يقولوا لي واش عندهم الشقق، راه عندهم شقق ب 25 مليون والتسبيق ابتداء من 2 مليون ونص. يعني حاولوا تواصلوا معاهم، راه اليونس دارنا ما عندهمش غير في مدينة واحده، عندهم في عده مدن مغربيه. حاولوا انكم تواصلوا معاهم، خصوصا ان هذه الفترة هذه عاملين تخفيضات اللي جد جد غزاله. بالنسبة لهاد المحلات التجارية راه ما عندهمش بزاف، حاولوا تمشيو اذا بغيتوا تغتنموا الفرصه، يعني بهاد المحلات اللي كاينين في بني ملال. هذا بالنسبة لعرضنا الاول. عرضنا الثاني هو شقق ب 34 مليون. هاد شقق يعني غزالين بزاف، finition واعره، وايضا باقي جداد، ثلاثة طوابق فقط وسفلي فيه حتى هو يعني شقق. بالنسبة لهاد الشقق فيهم جوج الغرف وصالون، كاينين بزاف د المرافق متواجدة فيهم ومتواجدين في مدينة برشيد قريبه للدار البيضاء. بالنسبة لهاد الشقق راه جداد مقبصين وكل شيء، نعطيكم بعض الصور باش تشوفوهم ديال خاصين بهاد الشقق هادو. اللي بغى انهم يحاولوا انهم يمشيو يشوفوهم، النمرة راه غنخليها لكم في الشاشة اللي هي هذه 07 66 26 34 01. بالنسبة للصالون كيجي على هذا الشكل هذا، finition غزاله، مصبوغين بالخيال، وايضا القبص اخر ما كاين. هذا المشروع هذا جد جد غزال، عنده في بزاف ديال المدن. وبالنسبة لهاد المدينة هذه قلت ضروري ن partager لانه عامل عرض غزال. بالنسبة للكوزينه جات على هذا الشكل هذا، فيها بلاكارات الفوق والتحت، la plaque، la hotte، ايضا بوطا. المهم عندكم جميع التفاصيل. ايضا فين تعملوا ماكينة الصابون كاينه او لا ماكينة القشوع. بالنسبة للغرف راه فيهم البلاكارات، فيهم جوج الغرف كما قلت لكم في الاول، ايضا باب blindé وبزاف ديال الحاجات. انا واخا كنوريكم صور اولا كنوريكم فيديو، ما كاين ما احسن انكم تمشيو تشوفوا بعينكم وتشوفوا هذا المشروع هذا عن قرب. بالنسبة للنمره هي هذه، حاولوا تواصلوا معاهم راه يعطيكم معلومات اكثر. بالنسبة للدخله ديال الدروج جات على هذا الشكل هذا، غزاله بزاف. هذا بالنسبة لمشروعنا الثاني. قلت ضروري ن partager معكم العروض اللي كاينه في هذه الفترة هذه، وخصوصا ان هذه العروض اللي انا نحاول اني نجيبها هذه المدة هذه غيكونوا ناقصين ثمن وعروض اللي جد غزاله. فقط انكم ت partager مع الحباب ديالكم، الاصدقاء ديالكم القناه، وايضا تخليوا لي في التعليق اي مدينة نتوما باغيين. والان يلا نبداو على بركة الله مشروعنا الثاني. يعني المشروع الاول كان فيه جوج المدن، ودابا المدينة الثانية مشروع اللي فيه ثلاثة الغرف، حمام، صالون اللي جد غزال. بالنسبة للثمن ديالو 25 مليون. كما كتلاحظوا مجهز بمصعد. هذا هو الصالون ديالو جا على هذا الشكل هذا. بالنسبة للاقامة اسمها اقامه الصفا، وبالنسبة للموقع بالضبط حد سوالم. الناس اللي باغين حد سوالم، موقع استراتيجي، مساحة اللي تبارك الله كبيرة كتوصل حتى 70 متر مربع، سكن اقتصادي، خصو ما يكونش عندك الملك باش انك تستافد، مجهزة بالكاميرات، sécurité، وايضا مصاعد كما قلت لكم في الاول، جميع تجهيزات الخدمات لضمان الحياة المريحه. بالنسبة لهذا المشروع كامل finition ديالو غزال. بالنسبة للموقع جا في الشارع الرئيسي محمد السادس بوسط حد سوالم. المهم هذه معلومات اللي كتجاب او معلومات ديال الشركه. بالنسبة للشركة شركة الشعبي للاسكان اقامه الصفا. اي معلومات حاولوا تواصلوا معاهم، فهم كيعطيو لك كل شيء. يعني قبل ما تمشي لعندهم تواصلوا معاهم، قول لهم موقع بالضبط، يصيفطكم موقع المشروع، يعني localisation باش تشوفوها قبل ما تمشيو، شوفوا واش ديك المنطقة عجبتكم لان. بعض المناطق حتى واذا كنت مدينة اللي كتعجبك ديك المنطقة كتكون ما بغيتيهاش، خصك واحد المنطقة اخرى. لهذا حاولوا انكم يعني تسقسيو قبل ما تمشيو واش ديك البلاصة هي اللي عجبتكم، واش جميع المرافق متواجدة فيها، واش الثمن هو هذاك مصرح به 100%، لان هاد الاثمنه اللي قلت لكم مصرحه بها يعني 100%، ماشي زايدة ولا ناقصه. يعني الا مشيتو تقدروا انكم تلقاو زايدة ولا ناقصه، لا. هذا المشروع هذا الاخراني ديال حد زوال ما دخلش في الدعم، يعني كتستافدوا من شقه سكن اقتصادي 25 مليون، شقق finition غزاله، يعني finition تابعه للسكن، يعني كتنافس السكن المتوسط. نمره التليفون ديال الشعبي للاسكان هي هذه، اذا بغيتوا انكم تتواصلوا معهم باش تاخذوا معلومات اكثر، اي معلومات. يعني انا هنا في القناة ديالي كنحاول ن partager المعلومة، ولكن نتوما خصكم تمشيو بعينيكم وتشوفوا واش هاد الاقامة تعجبكم. بغيتو مدن اخرى، حاولوا انكم تكتبوا في التعليق اي مدينة نتوما باغينها، المدن، مشاريع، نوعية ديال العقار اللي بغيتو. كنقرا جميع التعاليق ديالكم. ايضا كتبوا لي تعاليق محفزه باش انا كنقراها وكنزيد نتحفز اني نجيب لكم مشاريع جديده. وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وانكم استفدتوا، و partagez مع الاحباب ديالكم، الاصدقاء ديالكم اللي باغي بحال هاد المدن اللي جبت لكم، وجده، الداخله، حد سوالم. وبغيتو مدن اخرى، في القناة ديالي غتلقاو بزاف ديال المدن وباقي عروض متنوعه. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا ب like ديالكم، رزقكم بخير، الاشتراك في القناة وضغطوا على الجرس بيوصلكم كل جديد. الى اللقاء، الى فيديو اخر. مشوا عندي بسلامه، اعانكم الله.